منومة. ها. ازل ازل تحكي علي يا ازل. شو اسوي لك؟ تحكي علي، تقول انت مو حلو. شو تقول انت مو حلو؟ تقول انت مو حلو، تحكي علي. انت حلو حلو حلو. مو هي تحكي علي، تقول انت مو حلو. انت حلو حلو حلو. بوسيني. يلا انت حلو. بس هي تحكي علي، تقول انت مو حلو. هي حلو تولي. شو تسوي لها انت؟ اقولها لا تحكي على داود، هي خبلة. هي خبلة ازل؟ اريد تقتلينها تقتلينها، ايش تقتلي، ايش تسوي لها؟ شلون تقتلينها انت؟ اقتلها بالطلقات وبالمسدس. تقتلينها؟ إيه، اسمع، مو داود انت داود المهاجر. انا داود المهاجر؟ ايه. وبعد؟ وانت داود. احبكم. لمن تحبين؟ احب داود وبيت سميعة وانعام وبابا وبيبي نورية وسميعة. والمشتركين هم تحبينهم؟ ولا احبهم واموت عليهم؟ اموت عليهم. ايش قد تحبينهم؟ احبهم هواي. ايش قد يعني هواي؟ نزلي نزلي، انت وين هيك صعدتي؟ نزلي يمي. ها؟ نزلي يمي، تحبينهم؟ ايه. وانا تحبيني انا؟ ايه. هاي ازل تحكي علي يا ازل، تقول انت مو حلو. بلا حلو حلو. وتقول اقتلك بالمسدس، تقول اوقعك بالمي. حلو تولي ازل. اريد تقتلينها، شو راح تقتلينها انت؟ وازل وريج. تقتلينهن؟ إيه. ليش تقتلينهن؟ ريج وازل وآسيا. وبعد واريد تقتلينهن، تقتلينهن بطلقه وتموتين، مو؟ لا، بالمي. بالمي تخنقينهم وتموتينهم؟ إيه، خلي ياكلهم السمك. خلي ياكلهم السمك، يذبيهم بالماء، خلي ياكلهم السمك. إيه، مثل بشيبة. مثل بشيبة. إيه. نروح انا وياك للسوق؟ لا، نروح نشتري. منين نشتري؟ من السوق لو منين؟ من الجملة. ايش نشتري من الجملة؟ أشكال. يعني شنو شنو؟ عباس يشتري لي يومية. شو اشتري لك؟ اشتري لي أشكال. يعني شنو شنو؟ أنا رأيي يندلع ونشتري موطة وبالليل وننام. مو زين عليك الموطة هسه الجو بارد. والبارحة جبنا موطة. البارحة جبتوا موطة؟ إيه. لا ليش ما انطيتيني؟ وانتو لا. ليش ما تقعديني من النوم وتنطيني؟ شو اشتري لك؟ اشتري لي، انا جوعان اريد تشتري لي. اشتري لك شيبس اثنين. اشتري لي شيبس واشتري لي شامية وبسكت وشامية وحب وشربت واشكال. ما عندهم حب. منو ما عندهم حب؟ بكرات ما عندهم حب. ليش عندهم حب؟ انت قولي لهم، قولوا ما اريد حب الخالو داوود. ما عندهم والله. ما عندهم؟ اعطيني ربع، ما عنده ربع انا، اعطيني ربع. هسه بيبي انطتني، بيبي سميعة انطتني اياه. انطتك الربع؟ ايه. انطيني الي وين؟ لو ما عندك؟ ما عندي والله، عندي بس هواي، عندي كله، بس عندي بالشنطة. وين؟ روح جيبي لي، انا اريد ربع. ماكو ربع، دنيا الليل. دنيا الليل هسه مو زين؟ ايه. شو اشتري لك موطة؟ اشتري. ها؟ هاي القلادة. هاي القلادة اعطيني اياها، لو مال البنات هاي. هاي مالتي، بابا شاتها قوي. بعد ما تفلينها؟ ليش اشتريتيها؟ مو بابا ما يقدر يفتحها. انت ليش اشتريتيها؟ بالفلوس. بالفلوس؟ ايه. منين لك الفلوس؟ مو تقولي ما عندي. ما اقول ما عندي ربع. ما عندك ربع؟ ايه، بس هواي عندي. بس هواي عندك. ايش قد تنطيني من تشترين؟ بس مو طاتك ربع وما رضيت وما قعدتك من النوم. يلا ارقصي لي شويه، يلا حتى نروح نشتري.